السلام عليكم. اليوم حنلعب واحد ال jeu اسمه Brainy Run. هاد ال jeu يقول لك ما تلعبوش في رمضان parce que يفطرك، ماشي يفطرك خوتي في عفايس، راكم شايفين، لا لا، يفطرك parce que يقلق وتبدا تسب وتبدا تقلق، راك شايف. وانا ما نتقلقش، انا انسان vrai ما نتقلقش. في هاد la vidéo نوعدكم بلي ماش نتقلق. A few minutes later. دوك نكسر كاش عفسه خوتي. يقيسها، قال لك حط objet في ال box هدايا. donc c'est simple خوتي، تحكم objet هذا ديرو هكا ومن بعد تحط تخدم بلوطه ومن بعد دير ايوا زرزاحيه. let's go، let's go، easy، هذه سهلة. البلوطه هذه طلعها على الارض، لازم تطلعوها 3 secondes. donc نديرو عفسه هكذا زعما، ايوا تحكم عفسه ديرها هكذايا ومن بعد هكذايا دير بلوطه وخليها تعبز تعبز، عبزيها، ايوا زيد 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 زيد، let's go، let's go. قريب. تحكم عفسه هكايا، بصح تجيب هاد الخطرة منايا تجي طويلة وتجيبها هكذايا ثقيلة. لا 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 لا، لا منا، ايوا à droite، احبط احبط، يا رب يا. كيفاش هاد البلوطه ترفدها من الارض؟ انا باليش. بعد تجي هكذا هكذا وهكذا وتقلبها، لا لا، من هاد الجهة بصح، يا رب. okay، تخبطها تخبطها من الفوق، تخبطها تبومبي. اي والله اي والله اي والله، يزاح عفسه كبيرة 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 كبيرة، هكذا هكذا ثقيلة بزاف، شغل القمر رايح يخبطها. طبو، روحي روحي روحي، واحد زوج، yes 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 yes، let's go. قال لك هاد البلوطه خرجها من هاد العفسة، سهلة، تحكم عفسه وتخبط جدها، طبو. تحلبت لها خلاص. كم عفسه هكايا ومن بعد تجيبها هكذايا وكذا وتقول له حبيبي روح à droite، روح à droite، no easy. تحكم هادي هكا وتجيب هادي هكذا وتخرج، اخرجي اخرجي، let's go، easy، سهلة. قال لك هاد العفسة الصفراء لازم تخرج من هاد الهارم، donc automatiquement تخبطها هنا، لازم هنايا، راكم شايفين هنا في هاد النقطة. اتاك، okay، شو تجيب عفسه هكذا بعد دير دويره وخليها تحبط. دقيقة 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 دقيقة، هادية باش تخرج من الهارم لازم تبني فوقها هارم. كيف تحلبت لها لازم تخبطها هنا، وباش تخبطها لازم سهلة، لازم تخبطها هنايا هكايا، وبعدها هذه تجي طويلة طويلة وخليها خليها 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 هكذا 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 تخبطها. yes yes، let's go. قلت لكم تحير اضربها بصاروخ من الفوق، سهلة هذه خوتي باينة. قال لك هذا وهذا خليهم يتوشيو بعضهم بعض، شغل ماني صار. تخبط هذه حبه هنا وحبه هنا، يطيحوا، تخدم دويره، تلاصقوا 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 تلاصقوا. انا ذكي خوتي، intelligent. قال لك séparer هاد الزوج، بس séparer هاد الزوج واش دير؟ تضربهم من الفوق، تضربهم بكوكب زمرد هاوليك، تخبط جدهم طبو. تكير كير عباك باش تنحي التكير واش لازم؟ لازم تخبطهم منا، تخبطهم بكوكب زمرد واحد اخر، تخبطهم طبو، عاود عاود، خبطهم بعفسه pointue هكذايا. let's خوتي، لازم عفسه pointue، لازم من هنايا وتجي طالعه في هذا الخط. let's go. اصبر باش تسيباري هاد الزوج خاوتي، هاد الزوج تكير، ريا تخمم باش تسيباري تكير، واش دير واش دير واش، اخبط جدها. الو، اللهم اني صائم. او هم سيبارين، اقسم بالله غير كانوا مسيبارين. تحلبت لها، تحكمها هكا وتحكمها هكذا وتحكمها هكذا ودير عفسه، اخبط منا فوق هذا. دوك تحلبت لها اقسم بالله. شوفوا خاوتي نفهمكم قوانين الفيزياء، قوانين الفيزياء c'est simple. دوكا انايا واش لازم ندير خاوتي؟ كي تضربها عموديه هكذا زعما ضربتها عموديه، القوة ماهيش قوية، راك شايف. انا لازم لي قوة دفع، تخدم عفسه هكذايا، هذه هي قوة الدفع، بعدا تخدم هذيك هكذايا، بعدا تخدم هذه pointue وتخبطها. يا رب let's go let's go let's go. انت خوتي physicien ولا بطلنا؟ خوتي هاد ال jeu يعتمد على الفيزياء، ومنا ورايح يعتمدوا غير على الفيزياء. هاد البالون خرجها من هاد العفسة، سهلة خوتي. نعاودوا نقولوا قانون اينشتاين الخامس عشر. قانون اينشتاين الخامس عشر واش قال لنا؟ القوة تساوي ضعف الجاذبية. هذه مازال ما قريتوهاش. par exemple خوتي كان تخبطها في الوسط ما تجيش، راك شايف، parce que القوة تاعها ضعف الجاذبية، تقعد. دوك نفيكسيها خاوتي، ما توتيليزيش القانون 15 تاع نيوتن، تيليزي القانون. قول لي حشيتها لك، حشيتها لك، ماشي نيوتن، اينشتاين. لازم تخبطها في هذه النقطه، النقطة العمياء يعيطوا لها، النقطة العمياء. اخبط. معليش، ما كانتش قوة الدفع كما قوة التخزين. اوه خاوتي، نعاودو نقولو كيما تاع مقبل. خلاص خلاص خلاص، بصح تبدل عفسة، تخدم objet كبير هكذا ياك شايف، بعدا تخدم له stand اللي هي قاعد، بعدا مول القاعدة ما ديرهاش pointée، دير هكذا ومن بعدا هكذا. شوفوا خاوتي يا، بصح قبل باش ما تنحشالكش لازم تزيد في هادي باش تروح à droite. Let's go. لا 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 لا، هذه صعيبة خوتي، هذه لازم اينشتاين en personne. صح، اضرب. Let's go، let's go. حشها، حشها من تحت، حشها من تحت، حشها من تحت، حشها من تحت. Okay، حشيتها من تحت، حشيتها من تحت. دوكا ما عندك غير تخبط هكذا يا خو. علاش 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 علاش؟ Okay، زيد سي هذه، زيد سي هذه. علاش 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 يا الزع، علاش تضربها لهنا وراهو يبوغي ال PC؟ ما على باليش علاش. دوك نكسر كاش عفسه خاوتي، اقسم بالله. علاش هو يبوغي دوك ال PC؟ علاش؟ يا ربي يا ربي. Okay، تفتح الطاقة وحدها خاوتي، ما كاش جنون في رمضان. شكون فتح الطاقة؟ كيفاش ندير لها هادي؟ كيفاش خاوتي؟ ما فهمتش انا، اني نضرب. شوفوا خوتي كي بديت نتورني les vidéos راهم يصونيو برا، راهم يصونيو سكارا ار بي فلوغز راهو يتورني طين طين صونيلو. اوه خوتي تكوبات تكوبات، سمحوا لي ولا خلي البالون يتوشي الارض، سهلة سهلة. هذه تكسر ريقل. وش من الارض؟ راهي الارض صح. روحي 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 روحي. Let's go، let's go. خوتي قال لك حط objet داخل الكاس، صح. كان تحط objet هكذا يحبط. قريب جبتها. تحكم objet دويره ما تقدرش ترسم لداخل. لا اله الا الله محمدا رسول الله. هادي ها هو ان شاء. Let's go. Let's go. Yes، الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله. خوتي اقسم بالله غير راسي راه يوجع فيا والله. قال لك هاد العفسة الصفراء ارفدها على الارض كيما مقبل. Okay. عاود عاود. لا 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 لا. Oui oui oui. هيا هيا هيا، هاولي هاو هاو هاو. هاو طاح ال softbox خاوتي، هاو تفضلوا، هاو صراو. اصبر دقيقة خاوتي سأعود. هاي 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 هاي. Enfin هاد البالون حطو في هادي l'orange. صح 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 صح. شوفوا شوفوا، تحكم كلوطة وتخبطها معاها هكذايا. قيسها قيسيها قيسيها، إيه قيسها. ها Okay. قيسها قيسها. Okay هاكا قيسيها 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 قيس. ما قلتلكش تدخلي انت، قلت لك قيسيها. يا ربي يا ربي. Okay يا رب يا ربي، قيسيها قيسيها وليد. والو والو، مانيطا راني تورني. هاي شكوبي، هاي تكسرت مانيطا. خوتي دي مانيطا تاع PC كانت عندي ça fait longtemps وكانت تمشي ولا كانت تمشي. واو انا العب المانيطا. المهم خوتي هذه هي la vidéo تاع اليوم، j'espère تكون عجبتكم. انا اقسم بالله ما عجبتني والله. خوتي اني صايم وراني ميت بالعطش parce que عندي 45 minutes وانا نتورني. خوتي هاي ديك قرعه مازال ما ادناش. اللي مازال ما ابوناش يابوني وقولوا لي في les commentaires الا راهم عجبينكم les vidéos تاع رمضان. كان معكم ار بي فلوغز، السلام عليكم.